ثواني. ما دش هذا صح؟ لا بس okay توازن. حلو حلو. العسكري نزل، بعدين هذا يا بعدين رد العسكري مرة ثانية ركب. لا مبين هذاك يعني امي تشك فيه مرتبك هذاك واضح. متفوخ. واضح الخوف فيه يعني. ايه تعال الحين. لا انا ما ابي. هذا هو دش. خله شوف دش. الحين يرجع. هذا العسكري الحين. شو العسكري راح السيارة. بس مشيته طبيعية العسكري. بس لا بس مو صوب السيارة، هو مو صوب السايق. لا مو صوب السايق. لا الصوب الثاني اللي على اليمين. شوف بعد الانفجار يمشي على طول. نهاية الدورية 20. ها هذا الانفجار 28. كم؟ انحاش. زين حبيبي.